السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى كاملين تكونوا بالصحه والعافيه ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غادي ندير معكم الصفه العاديه اولا الحلوه اللي كنديروا. عندي نص كيلو ديال الصفه، وغادي نحتاج سكر كلاصي، غادي نحتاج واحد فاني، وغادي نحتاج واحد طانون ديال الفاني، وغادي نحتاج كذلك الزبيب. عندي الزيت باش نفند فيها هاد اولا باش ندهن بها هاد الصفه هادي، والملح من طبيعه الحال، وعندي الكاوكاو تا هو محمر وغادي نطحنو. غادي نبدا الطريقه ديال التحضير. عندي الزيت، غادي ندير الزيت تقريبا على حساب الكميه ديال الصفه. غادي نفندها اولا ندهنها بالزيت مزيان. بهذه الطريقه هذه راني شعلت على البرمه ديالي فيها يطرو ونص ديال الماء تقريبا. غادي نشعل عليهم حتى يغلاو. حاولوا ما امكن تلبسوا الصفا بالزيت باش ما تلصقش لينا الى التفوره الاولى. بهذا الشكل. غادي ناخذ الكسكاس ديالي، غادي ندير فيه هاد الصفا، كما كتلاحظوا. وغادي نديرها تفور لمده 20 دقيقه. خص الماء يكون غلا لكم، عاد ديروا هاد الصفه هادي. دابا غادي نديرها باش تفور وغادي نخبيها. غادي نحط عليها شي حاجه. فمن بعد ما فورنا التفويره الاولى غادي نكب هنا الماء سخون. الماء فاش تفورات الصفه ديالي غادي نديرو على هاد الطريقه هادي بركه. نديرها نص ديال الكميه وغادي نخلط. غادي نخلط في الداخل ومازال مكسكات في الماء. غادي ندير على هاد الطريقه. فكما كتلاحظوا الماء طالع ليا. غادي نخلط هنا، نحاول نحل هاد الصفه هادي. بحال كنعاونوها كطيب في هاد الماء. غادي نخلط مزيان. فمن بعد ما حليتها مزيان على هاد الطريقه هادي، دابا غادي نهزها من هنا، غادي نقطرها، غادي نحيد هاد الماء هنا، عاد غادي نخوي الصفه ديالي هنا. دابا غادي نخدمها هنا بيديا. غادي نحاول نحلها ونخدم فيها هاد الماء اللي فيها اللي بقى فيها حتى تشربوا ليا. راني ضفت دابا الزبيب في هاد المرحله هادي، وغادي نخليه نخلطو معاه. كما كتلاحظوا غادي نرجعها باش تفور ليا.
دابا غادي ندير التفويره الثانيه. غادي نديرها تقريبا 15 دقيقه صافي، وغادي نحيدها عاوتاني وندير نفس الطريقه. غادي نرجع معكم المرحله الثانيه بلا ما تخبيوها، بلا ما تحطوا عليها حتى شي حاجه باش ما تعجنش لينا. كناخذوا الكاوكاو اللي طحناه على هذا الشكل، وغادي نضيف ليه راس المعلقه ديال القرفه على هذا الشكل، وغادي نضيف السكر بلاصي، شويه نضيف شويه. غادي نخلط هاد العناصر كما كتلاحظوا. دابا راني خلطنا الكاكاو ديالي، غادي نحطو على جنب. غادي نجيب دابا الصفه ديالي حيت تفورات، غادي ندير شويه ديال الماء سخون وغادي نخلط هنا نيت في الداخل حتى نحلها مزيان باش ما تعجنش ليا. ففي هذه المرحله هذه كنضيفوا الملح، وغادي نحل الصفه ديالي. المرحله الاولى كما درنا ليها راه طيبات ليا الصفه ديالي، ما نحتاجوش مازال تاخذ ديال الوقت بزاف. غادي نديرها تفور غير واحد 5 ديال الدقائق. في هذه المرحله هذه غادي نحلها من بعد ما ضفت الملحه وحليت الصفه ديالي. غادي ندير دابا هاد الفاني، كما كتلاحظوا على هذا الشكل. دابا غادي نديرها في الكسكاس وغادي نديرها تفور ليا واحد 5 ديال الدقائق، ما نفوتهمش لان غادي تعجن ليا. انا طابت في هذه المرحله، راها طابت واخا درت ليها غير 2 تفويرات. فكما درت ليها الطريقه الاولى ملي خليتها في الماء وكندور فيها، راني طيبتها بديك الطريقه. دابا غادي نديرها في الكسكاس وغادي نرجعها تفور ليا 5 ديال الدقائق، وغادي نزيد عليها هاد دانون ديال الفاني وراس المعلقه ديال الزبده. انا داك دانون هو اللي غادي يعطيها الدور ديال الزبده اللي غادي نديروها في الاخير، وكتجي بنينه بزاف. غادي نرجع معكم من بعد ما فارت لي 5 دقائق. غادي كنخلطها في الداخل ديال هذا ديال الكسكس باش ما تعجنش ليا. غادي في هذه المرحله هذه كندير الطرف ديال الزبده، غادي ندوبها مع هذا الصفه هذا. من بعد ما دوزت الزبده ودخلتها في هذه الصفه هذه، دابا غادي ندير الفاني دانون ديال الفاني، وغادي دابا غادي ندخل هاد الدانون. من بعد غادي ندخل هاد الصفه في هاد الفاني على هاد الطريقه. كتجي رائعه بزاف، كتكون طريه هاد الصفه هادي. جربوها، حاولوا ما امكن تدخلوا هاد الدانون في الصفه ديالي كما درنا بالزبدانيت. هاد الطريقه حلوها مزيان، مازال سخونه. جبت هاد المول هذا غادي نعطيها الشكل ديال هاد المول. غادي نديرها كما كتلاحظوا على الطريقه هذه.
غادي نمشي على هذه الطريقه وغادي نقدمها لكم في الطبق ديال التقديم. فمن بعد ما رجعت معكم، هذا هو التزيين الاخير لهاد السفه هذه. كل واحد يقدم على الطريقه ديالو. كتجي هاد السفه رائعه بزاف، غير جربوها بهاد الطريقه اللي درت ليها. كنتمنى لكم شهيه طيبه، والى اللقاء الى فيديو جديد مع وصفه جديده.